Salam alaikum. Donc, كيف اتفقنا قلنا بأن غادي نبداو لو بروغرام دو لا كونتابيليتي جينيرال à zéro يعني غنبداو من لو بروميي شابيتر اللي هو les amortissements. Bien. Premièrement, on a واحد la petite définition sur les amortissements. Donc, qu'est-ce qu'on entend par les amortissements? Les amortissements, c'est la constatation de la baisse d'un élément de l'actif immobilisé. بمعنى ملي كنجيو كناخذوا واحد لا كونستاتاسيون ديال واحد لا بيرت او واحد لا بيس دو فالور ديال شي حاجه اللي عندنا في لاكتيف ايموبيليزي. هذه دو ان دو لاحظتي معايا بانني شنو قلت لك لا كونستاتاسيون كونطابل ماشي ريال. حيت بارفوا كنلقاو كتكون عندنا اون فواتور اللي كتكون عندها واحد لا ديغي دو في اللي كندوزو بها 5 من بعد 5 كونطابلومون كيخصها تولي تساوي لنا زيرو. مي في لا رياليتي تقدر ما تساوي الزيرو، نقدروا نبيعوها ان تجيب لنا شي حاجه ديال الفلوس، يعني نقدروا نبيعوها بواحد الثمن. ولكن في لا كونطابيليتي بان ملي كتكون عندك هذيك لا بيرت اللي كتكون شاك اني، دونك من بعد 5 ومن بعد ليبويزمون ديال لا ديوري دو في بروبابل ديالها كتولي لا فالور ديالها كتساوي زيرو كونطابلومون ماشي ريالمون. داكور. دونك قلنا لامورتيسمون شنو هو لا كونستاتاسيون كونطابل ديال واحد لا بيرت او واحد لا بيس ديال واحد ليليمون اللي كيكون في لاكتيف ايموبيليزي سولمون، ما يكونش عندي في لاكتيف سيركولون او اللي يكون عندي في اون اوتر روبريك في البيلون ديال لونتربريز. يعني سولمون les immobilisations او les éléments de l'actif immobilisé qui sont concernés par les amortissements. وملي كنقول لك les immobilisations او les éléments de l'actif immobilisé يعني seulement les biens qui sont durables. D'accord? Les biens qui sont durables. يعني les éléments اللي عندهم كتكون عندهم واحد لا durée de vie اللي كتكون supérieure à un an. D'accord? Donc لاحظ معايا بان شنو هما لي ريزون اللي كيخليو ان تكون عندنا واحد لا بيرت دو فالور ديال هذاك ليليمون دو لاكتيف ايموبيليزي. كاينين 3 ريزون برينسيبال. 3 ريزون برينسيبال اللي كيخليو ان تكون عندي لا بيس ديال هذوك لي زيليمون دو لاكتيف ايموبيليزي. شنو هما هاد لي ريزون ثلاثه؟ برومييرمون لوزاج. ملي كيكون عندنا واحد ليموبيليزاسيون اللي كنستعملوها اللي كنستهلكوها دائما، دونك اوتوماتيكمون لا فالور ديالها غادا تنقص. هذه الاولى قلنا لوزاج هي لا بروميير ريزون اللي كتخلي ان تكون عندنا لا بيس ديال هذوك لي زيليمون دو لاكتيف ايموبيليزي. دو ان دو دو لو طون. دونك كل ما كانت ليموبيليزاسيون كدوز عندنا الوقت كل ما هي غادا وكتنقص لا فالور ديالها. داكور. بحال مثلا الا خديت طوموبيل او لا خديت واحد لا ماشين او لا خديت واحد لورديناتور، دونك الا خديتو اليوم من بعد عام، دونك من بعد عام ما غتبقاش عنده نفس لا فالور، يعني كتنقص لا فالور ديالو. ولا ميم شوز عاوتاني الا استهلكتو، الا خدمت به طوموبيل الا هزيتو بقيت كندور بها وكنتسخر بها وكندير بها الاغراض ديالي، دونك اوتوماتيكمون ما غتبقاش عندها نفس لا فالور اللي شريتها بها النهار الاول، يعني من بعد عام كتنقص لا فالور ديالها. يعني قلنا برومييرمون او لا بروميير ريزون اللي كتخلي ان تكون عندنا واحد لا بيس دو فالور ديال لي زيليمون دو لاكتيف ايموبيليزي هي لوزاج يعني الاستهلاك. ثانيا لو طون يعني المده اللي كتكون عندك هذيك ليموبيليزاسيون. ثالثا لوبسوليسونس. ملي كنقول لك لوبسوليسونس يعني لو بروغري تكنولوجي. يعني ملي كنجي باغ اكزومبل الا خديت غير التليفون دابا وما خدمتش به بقيت غير سادو، من بعد عام بغيت نبيعو واش غيجيب لي نفس الثمن؟ لا، حيت غنلقاو بان خرجوا ديال التليفون اخرين اللي كتكون عندهم واحد التكنولوجيا اللي كتكون طالعه بارابور لهذاك لو تليفون اللي كنت خديت قبل من العام. يعني لوبسوليسونس هي ملي كتكون عندك واحد لي زيليمون اللي كطغى عليهم الجانب التكنولوجي، يعني كطلع لا تكنولوجي ديالهم. كل ما طلعت لا تكنولوجي في هذاك لي زيليمون، يعني هذاك ليليمون الاول اللي كان عندي لا فالور ديالو غادا تنقص. داكور. دونك بريفمون نرجعوا من الاول ونهضروا نقولوا شنو هو لامورتيسمون. قلنا لامورتيسمون هي لا كونستاتاسيون كنبينو شنو كنبينو واحد لا بيرت ديال واحد ليليمون اللي كيكون عندنا في لاكتيف ايموبيليزي. دونك كنهضروا على لامورتيسمون كنهضروا سولمون على لي زيليمون اللي كاينين في لاكتيف ايموبيليزي او لي زيموبيليزاسيون. شنو هما لي زيموبيليزاسيون؟ هما لي بيان دورابل. تري بيان. هاد لي بيان دورابل شنو هما؟ كاين عندنا 4 ديال لي تيب نورمالمون ديال لي بيان دورابل. كاين سكون ابيل لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اللي هما لي فري. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اللي هما لي فري. دوزيامون عندنا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. Les immobilisations incorporelles. Troisièmement, les immobilisations corporelles. Et quatrièmement, les immobilisations financières. وهاد les immobilisations financières رابعين ما كنديروش ليهم l'amortissement. يعني ما غاديش نحاولوا نقربوا لهم في les amortissements. Donc قلنا les biens qui sont ou les immobilisations qui sont concernées par les amortissements كاينين 3 types. كاين les immobilisations en non valeur, كاين les immobilisations corporelles وكاين les immobilisations incorporelles. Les immobilisations en non valeur قلنا هما les frais.
Les immobilisations incorporelles, عقل على incorporelles قلنا هما لي بيان اللي كيكونوا ديورابل ولكن ما عندهمش une réalité physique يعني كيكونوا intouchables. وشنو هما les immobilisations corporelles؟ Les immobilisations corporelles هما لي بيان qui sont durables مي كتكون عندهم لا رياليتي فيزيك يعني كيكونوا توشابل. داكور كيكونوا توشابل. ملي كنقول لك شنو هما لي زيموبيليزاسيون كوربوريل اي حاجه كنقدروا نلمسوها اي حاجه كتكون عندها لا رياليتي فيزيك ماتيريال دو ترونسبور ماشين يعني ماتيريال اوتياج ماتيريال انفورماتيك اي حاجه اللي كنقدروا اننا نلمسوها وكتكون ملموسه يعني كتكون عندها واحد لا رياليتي فيزيك وكتكون توشابل. لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل قلنا هما لي زيموبيليزاسيون اللي ما كتكونش عندهم لا رياليتي فيزيك يعني كيكونوا انتوشابل. بحالاش بحال ملي كنهضروا على مثلا بروفي ملي كنهضروا على لا مارك كنسمعوا لا مارك كنسمعوا زاغا ولكن ما كنقيسوش زاغا يعني لا مارك غير كتكون غير سميه شي حاجه اللي كتكون انتوشابل ولكن كدوم لواحد المده اللي كتكون طويله. لا ميم شوز بروفي. شنو هو البروفي؟ البروفي هو ملي كتكون عندك واحد الاختراع وكتبغي تحافظ عليه كتمشي كديبوزي وكيعطيك واحد البراعه الاختراع يعني كيبقى لك ديالك انت بوحدك. هذيك البراعه كتكون شي حاجه اللي كتكون انتوشابل ولكن كتكون عندها قيمه اللي كتكون مستدامه يعني كتكون واحد المده اللي عندها طويله. داكوغ دونك قلنا ثلاثه ديال لي زيليمون اللي كاينين في لاكتيف ايموبيليزي اللي كنقدروا نديروا لهم او ثلاثه ديال لي روبريك اللي غنقدروا اننا نحطوا عليهم لي زامورتيسمون لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور لي زيموبيليزاسيون كوربوريل ولي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. قلنا لي زيموبيليزاسيون لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور هما لي فري. فيما كنسمعوا لي فري دو بوبليسيتي لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال لي فري دو كونستيتيوشن هادو كلهم كنقدروا نكلاسيوهم في واحد لا روبريك اللي سميتها ايموبيليزاسيون en non valeur. ملي كنقول لك لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل هما لي بيان اللي كيكونوا ديورابل كيقدروا يبقاو عند لونتربريز واحد المده اللي كتكون اكثر من عام ولكن ما كيكونوش توشاب يعني ما عندهمش واحد لا رياليتي فيزيك. داكور. ولي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما لي بيان اللي كيقدروا يبقاو عند لونتربريز واحد المده كبيره ولكن كنلمسوهم يعني كتكون عندهم واحد لا رياليتي فيزيك. بحالاش؟ بحال موبيلي دو بيرو بحال ماتيريال دو بيرو بحال ماتيريال دو ترونسبور بحال لي كونستركسيون بحال ماتيريال اوتياج. دونك اي حاجه كنقدروا اننا نلمسوها بيدينا وكتكون ملموسه. متفقين؟ دونك نرجعوا بريفمون قلنا شنو هو لامورتيسمون. لامورتيسمون اي لا كونستاتاسيون كونطابل يعني كنبينو كونطابلومون كنونجستريو كونطابلومون شنو لا بيرت ديال واحد ليليمون اللي كيكون عندنا في لاكتيف ايموبيليزي يعني واحد ليموبيليزاسيون اللي كتنقص لا فالور ديالها. شنو السبب اللي كيخلي هاد ليموبيليزاسيون تنقص لا فالور ديالها؟ كاينين 3 غيزون. برومييرمون قلنا لوزاج كل ما كنسالكو حنا في هذيك ليموبيليزاسيون كل ما لا فالور ديالها كتنقص. دوزيامون كاين لو طون يعني المده كل ما طولات عندنا في لونتربريز كل ما غادا لا فالور ديالو كتنقص. و تخوازيامون كاين عندنا لوبسوليسونس يعني كنهضروا على لو بروغري تكنولوجي. كنشري واحد لي موبيليزاسيون اليوم كتقدر من بعد 6 شهور او عام تنقص لا فالور ديالها. علاش؟ حيت بانت شي حاجه من وراها. داكور حيت بانت شي حاجه من وراها. ملي كنهضروا غير على لي زورديناتور بانت عندنا اي 3 امتى اي 3 تقدر تنقص لا فالور ديالها تري رابيدمون ملي كيبان ان اورديناتور اي 5 ولا ملي كينقص اي 5 ملي كيبان واحد الاورديناتور اي 7 او ملي كتبان شي ديزورديناتور اللي كتبان فيهم واحد لا تكنولوجي طالعه بارابور لهذاك الاورديناتور اللي كان عندنا. متفقين؟ دونك في لي زامورتيسمون مي شير زيليف انا غنقول لكم واحد القضيه اللي تري امبورطونت اللي كيخصني نفهمها مزيان اللي كيخصني نعرفها. في لي زامورتيسمون في الباكالوريا كيخصني شي حوايج نكون كنميتريزيهم مزيان. الا جيت ميتريزي هاد المسائل هادو دونك غادي نمشي في الامتحان ديالي بواحد الطريقه اللي غتكون سهله والطريقه اللي غتكون غنمشي وانا فاهم ما غنمشيش حافظ غنمشي وانا فاهم. دونك ملي كنقول لك بان لامورتيسمون هو واحد لا كونستاتاسيون ديال واحد لا بيرت اللي كتكون ديال واحد ليليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي اللي كتكون عندنا كل عام يعني كل عام هذاك ليليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي كتنقص لا فالور ديالو. هذيك النقص هي اللي كتنقص كل عام او هذيك لا بيرت اللي كتكون عندنا كل عام او هذيك لا ديبريسياسيون اللي كتكون كل عام او هذيك لا ديمينيسيون اللي كتكون كل عام. شنو هي القيمه الاستهلاكيه اللي خدمنا بها في هذاك العام. مثلا انا كانت عندي واحد لورديناتور خديته بواحد 100,000 درهم ولا دوغي دو في ديالو هي 5 يعني غادي يكون امورتيسابل على 5 يعني من بعد 5 خاص لا فالور ديالو تولي تسوا زيرو. انا هذاك ليموبيليزاسيون خاصها ندوز لينا 5 ولكن ابري 5 ديال لوزاج لا فالور ديالها كيخصها تولي تساوي زيرو. متفقين ولا؟ دونك شوف معايا مزيان انا ملي كنقول لك بان راه عام من ورا عام هذيك لا فالور ديال هذيك ليموبيليزاسيون هي 100,000 غتبقى تنقص. يعني بحال مثلا خديت انا ب 100,000 درهم العام اللي جاي غتلقاها كتساوي 80,000 درهم العام اللي وراها غتساوي 60,000 درهم العام اللي وراها غتساوي 40,000 درهم والعام اللي وراها 20,000 درهم. يعني من بعد ما غتسالي 5 غتولي كتساوي زيرو. هذيك لا ديمينيسيون او هذيك لا بيرت دو فالور اللي كتكون عندي كل عام شنو كنسميوها؟ هذيك هي سكون ابيل لا دوتاسيون او سكون ابيل لانويتي
شنو هي لا دوتاسيون او لا نويتي؟ لا دوتاسيون او لا نويتي هي هذيك لا فالور دوزاج اللي كتكون ديال لي موبيليزاسيون بوندون شاك اكزرسيس، يعني القيمه الاستهلاكيه اللي كنخدموا بها بهذيك لي موبيليزاسيون اللي كتكون عندنا في كل عام، ياك؟ مثلا هذا التليفون هذا عندي انا البورطابل هذا البورطابل مثلا شريته ب 1000 درهم ولقيت فيه اللور كتبين لي بان هذا لو بورطابل هذا راه امورتيسابل سور 5 مثلا. يعني شنو خصني ندير؟ خاصني نقسم هذيك 1000 درهم على 5 من بعد عام ديال لوزاج ولات كتسوى 800 درهم التليفون، مشيت بغيت نبيعو جاب لي 800 درهم. من بعد عامين ديال لوزاج لقيتو كيساوي 600 درهم. من بعد 3 سنين لقيتو كيساوي مثلا واحد 500 درهم. وانا غادي كل عام كتنقص منه لا فالور، هذيك لا فالور اللي كتنقص كل نهار، هذيك لا بيرت اللي كتكون عندنا كل عام، هذيك لا بيرت اللي كتكون بوندون شاك اكزرسيس. شنو هي هذيك لا بيرت اللي كتكون كل عام؟ هي سكون ابيل لا دوتاسيون aux amortissements او سكون ابيل لانويتي. داكور؟ لانويتي خصني نعرف دابا نورمالمون لانويتي كاينه اون سول فورمول باش غنخدموا لانويتي، ولكن لانويتي غنقدروا نخدموها بدو مود. كاين واحد لو مود اللي سكون ابيل لو مود كونستون، وكاين واحد لو مود اللي سكون ابيل لو مود ديغريسيف. دونك لاحظ معايا هذيك لا ديبريسياسيون او هذيك لا بيرت دو فالور اللي كتكون كل عام قلنا هي سكون ابيل لا دوتاسيون، ولكن لا دوتاسيون نقدروا نحسبوها في واحد لو مود اللي سكون ابيل لو مود كونستون او لو مود لينيير، وكاين واحد لو مود سكون ابيل لو مود ديغريسيف. كاين لو مود كونستون وكاين لو مود ديغريسيف، لو مود كونستون اي لو مود ديغريسيف. وحنا غنشوفوا لا ديفيرونس بين هاد لي دو مود. دونك قلنا هذيك القيمه الاستهلاكيه اللي كتنقص كل عام، هذيك القيمه الاستهلاكيه اللي كتنقص ليا كل عام او هذيك لا بيرت اللي كتكون عندي كل عام هي سكون ابيل لا دوتاسيون aux amortissements. هي سكون ابيل لا دوتاسيون aux amortissements. هذيك لا دوتاسيون aux amortissements كاين طريقه اللي كنقدروا نحسبوها يا اما بلو مود كونستون يا اما بلو مود ديغريسيف. يعني شحال ديال لي مود عندنا؟ جوج، نقدر نستعمل الاول او نقدر نستعمل الثاني، يا اما لو مود كونستون يا اما لو مود ديغريسيف. وفي لو مود كونستون تبع معايا مزيان، دابا غنجيو لواحد ليطاب اللي مهمه مزيان. دابا في لو مود كونستون غنعطيك جميع لي كا اللي غتقدر طيح فيهم، جميع لي كا اللي غتقدر طيح فيهم نهار الامتحان غنقدر نحطهم لك دابا في الورقه، غتشوفهم بان في الامتحان اون فوا تبان لك هاد لو كا هاد الطريقه اللي غنخدم بها، تبان لي هادي هاد الطريقه باش غنخدم بها. دونك كتمشي وانت عارف راسك باش غتخدم، ما كتبقاش غادي خدام عشوائي. داكور؟ دونك هنا قلنا بان هذيك لا ديبريسياسيون ولا لا بيرت دو فالور اللي كتكون عندنا كل عام هي سكون ابيل لا دوتاسيون او لا نويتي. كيفاش غنحسبوها؟ قلنا يا اما بارفوا كيطلب منك هو تحسبها سولون لو مود كونستون، يا اما كيطلب منك تحسبها سولون لو مود ديغريسيف، راه كتكون عندك في لي دوني. دابا نبداو بلو مود كونستون نمشيو لو مود ديغريسيف. داكور؟ دونك تبع معايا كيفاش انا غنحسب معاك لا نويتي في لو مود كونستون باي كا كانت عندك وباي طريقه كانت عندك. دونك ما هذا كمل معايا لا فيديو الله يرضي عليك باش نشوفوا لا دوتاسيون كيفاش نحسبوها في جميع لي كا. دونك كيف ما قلنا في لي دوتاسيون غنقدروا نخدموا في دو مود، كاين سكون ابيل لو مود كونستون وكاين لو مود ديغريسيف اللي هو اللي غنشوفوا دابا شويه. داكور؟ لا دوتاسيون قلنا هي لا فالور دوزاج دون موبيليزاسيون بوندون ان سول اكزرسيس، بمعنى ان سول اكزرسيس في عام واحد. يعني شحال القيمه الاستهلاكيه ديال هذيك لي موبيليزاسيون او ديال هذاك لو بيان دورابل اللي كتكون عندنا في عام واحد، يعني شحال خسرنا فيه في ذاك العام او شحال لا بيرت اللي كانت في ذاك العام. لا دوتاسيون او لا سكون ابيل لانويتي ايغال في او. شنو هي في او؟ هي لا فالور دوريجين. شنو هي لا فالور دوريجين؟ هو لا فالور بشحال شرينا هذيك لي موبيليزاسيون فوا لو طو. دائما لو طو كيكون اون بورسونتاج، وعلى ذكر لو طو دائما لو طو نقدروا نلقاوه بهذه القاعده هذه اللي هي 100 على غرونتين، بمعنى 100 على غرونتين. بارفوا كيكون عاطيني لا ديوري دامورتيسمون مثلا عطاني 5 ans، 5 ans لو طو غيساوي عندنا هو 100 على 5، يعني غيساوي عندنا 20 الوغ 20%. اولا بارفوا كيقدر يعطيك لا ديوري ما بين لي موا و لي زاني، مثلا عطاني 6 ans اي 8 موا. شنو كندير؟ كنحاول نحول كلشي لي موا. 6 ans فيها 72 شهر زائد 8 موا يعني 80 شهر، غتولي عندك لو طو ايغال 1200 sur le nombre ديال لي موا اللي هو 80. متفقين؟ جو بونس واقيلا غيعطيني 12.5، ما عقلتش بالضبط 12.5 يعني 12.5 فوا بورسون، يعني غتكون اون بورسونتاج. متفقين؟ دونك قلنا لا دوتاسيون او لا نويتي ايغال في او فوا لو طو فوا بوتيت ان سور 12. اولا كنقدروا اننا نلخصوا هاد لا فورمول كامله فاش في او فوا لو طو فوا 1 سور 1200. شنو هي ان؟ رد معايا البال مزيان. بوتيت ان اولا كاين اللي كيرمزوا لها بوتيت دي،
هذيك بوتيت دي ولا بوتيتين هو لو نومبر دو موا دوزاج اللي غيكون عندنا بوندون هذاك ليكزارسيس دوني. بمعنى الا طلب مني لا دوتاسيون او لا نويتي اون 2015 بوتيتين هو لو نومبر دو موا دوزاج اللي غيكون عندنا بوندون ليكزارسيس 2015. يعني شحال ديال الشهور دوزات عندنا هذيك لي موبيليزاسيون في 2015. انا غنوريكم كيفاش نجبدوا عدد ديال الشهور او لو نومبر ديال لي موا دوزاج اللي كيكون عندنا بوندون شاك اكزارسيس. دونك بقى معايا الله يرضي عليك. كيف ما قلت لكم البارح في لا فيديو قلت لكم بان غادي نمشيو في لي زامورتيسمون ايتاب باغ ايتاب، ولو نكون انني ضعيف في لي زامورتيسمون او ضعيف في لا كونطابيليتي غنحاول انني نغاترابي. دونك قلنا في لو مود كونستون كاينين دو مود قلت لكم، كاين لو مود كونستون و لو مود ديغريسيف. في لو مود كونستون هو اللي غنشوفوا الاول، قلنا لا دوتاسيون او اللي كنسميوها لا نويتي اش كتساوي؟ كتساوي في او. شنو هي في او؟ هي لا فالور دوريجين او لا فالور دونتري او لو كو داكيزيسيون، يعني بشحال شريت هذيك لي موبيليزاسيون فوا تي اون بورسونتاج فوا بيتيتين سور 1200. يعني بيتيتين هو لو نومبر ديال لي موا دوزاج اللي في هذاك العام. مثلا قال لك دوتاسيون في 2019 شحال دوزات عندنا في 2019 مقسومه على 12 ياك. اولا كنلخصوها في هاد لا فورمول. حاول تخدم بهاد لا فورمول الثانيه كتبقى اون فورمول اللي كتكون ستوندار على كاع لي كا. في او فوا تي فوا 1 سور 1200. في او قلنا هي لا فالور داكيزيسيون. تي هو لو طو. قلت لكم عندنا جوج ديال الطرق باش نجبدو، يا اما الا كانت عندنا لي زاني في لا دوري دامورتيسمون يعني شحال غدوز عندك لي موبيليزاسيون، كناخذ 100 على هذوك لو نومبر ديال لي زاني. بحال لو كاين الا قلت لك كانت عندنا 5 100 على 5 غتعطينا 20 هي 20. قلت لكم الا كانت عندكم واحد لو ميلونج ما بين لي زاني و لي موا في لا دوري داكيزيسيون ولا في لا دوري دو في ديال هذيك لي موبيليزاسيون كنحول كلشي لي موا. بحال ليكزامبل اللي عطيتكم 6 اي 8 موا، يعني 6 فيها 72 شهر زائد 8 شهور هي 80 شهر. كنجي كناخذ 1200 سور لو نومبر ديال لي موا، ماشي 100، 1200 سور لو نومبر ديال لي موا. يعني هنا لاحظ معايا في او فوا تي وريتكم حتى كيفاش غنقدروا نجبدوها فوا 1 سور 1200. ان شنو هي؟ هو لو نومبر دو موا دوزاج اللي كيكون عندنا بوندون شاك اكزارسيس. داكور. هاد بوتيتين احسن طريقه باش انني غنبقى نجبد بوتيتين هو لاكس دو طون ياك. لاكس دو طون غناخذو ان اكزومبل. غناخذ واحد ليكزومبل. الا كانت باغ اكزومبل عندنا واحد الماتيريال دو ترونسبور اللي خدينا باغ اكزومبل لا دات داكيزيسيون ديالو في لو 1 5 2008 و امورتيسابل سور 5 ans. دونك دائما فيما كنعطيك شي ايموبيليزاسيون سير حط لي لاكس دو طون. لاكس دو طون كيفاش كنديروا ليه باش كنعرفوا بان كل عام شحال غدوز عندنا هذيك لي موبيليزاسيون. اول عام شريناها فيه هي 2008. 2008 شحال غدوز عندنا؟ كاين اللي غيمشي يدير حساب الخشيبات شهر 5 شهر 6 شهر 7 شهر 8 اكسيتيرا. لا، دائما العام الاول اللي كتشري فيه لي موبيليزاسيون شنو غدير؟ غدير 13 موا هذاك لو موا داكيزيسيون. 13 موا لو موا داكيزيسيون. كاين اللي غيقول لي استاذ علاش 13 موا لو موا داكيزيسيون؟ 13 كنديرو حنا عام اللي هو 12 شهر كنقصوا منه لو موا داكيزيسيون و بور كونتي هذاك لو موا داكيزيسيون كنزيدو واحد. شناهي؟ كتكون عندك 12 هي عام كنقص منها 5 كتزيد على واحد باش تحسب هذاك شهر 5. يعني الا كانت 12 زائد 1 هي 13 ناقص لو موا داكيزيسيون 5 هي 13 موان 5. دونك دائما في العام الاول كتجي كديري 13 موان 5. 13 موان 5 صافي 8. 2009 غيدوز عندنا 12 موا دي باينه. 2010 12 mois, 2011 12 mois, 2012 12 mois. لاحظ معايا هاهي 4 ans et 8 mois. شحال باقي لي باش نكمل لا دوري دو في؟ هاهي 4 سنين و 8 شهور. دونك باش نكمل لا دوري دو في غنمشيو ل 2013 وغنزيدو 4 موا. دونك الا لاحظتي معايا دابا كانت عندك لا كومبليمونتاريتي مع لو بروميي اكزرسيس باش نكملو عام ولينا في 5 ans. علاش؟ حيت لا دوري دو في هي 5 ans. شنو هي بوتيتين اللي كنا كنهضروا عليها في لا نويتي اولا في la formule de la dotation. Petiten, elle a طلبت dotation en 2008. Petiten, il y a 8. هو le nombre de mois d'usage du camp 2008. Il a طلبت منك la dotation en 2009. En 2009, شحال Petiten, il y a 12 mois. Il a طلبت منك dotation en 2011. هاي 2011. شحال Petiten, il y a 12 mois. غنجي غنضرب فوا 12. Il a طلبت منك la dotation en 2013. بوتيتين غتكون عندنا هي 4. دونك رجع لي لا فورمول ديال لا دوتاسيون او لا نويتي. لا دوتاسيون او لا نويتي قلنا بان كتساوي في او فوا تي فوا 1 سور 1200. في او قلنا هي لا فالور دونتري هي لا فالور دوريجين. تي هو لو طو. لو طو دامورتيسمون قلنا كنحسبوه بارفوا كيكون عاطيك لا دوري دامورتيسمون بلي زاني. شنو كتجي دير 100 سور لو نومبر ديال لي زاني.
parfois كيكون عاطيني la durée de vie بواحد le mélange entre les années ou les mois. بحال l'exemple اللي عطيتكم هنا 6 ans et 8 mois. 6 ans et 8 mois يعني غنحول كلشي لي موا. 6 ans 72 mois وزائد 8 mois هي 80 شهر هي 80 mois. يعني لو طو غيساوي عندك 1200. الا كنت غنحول كلشي لي موا كتخدم ب 1200. الا كنا غنخدموا غير بلي زاني كنخدموا ب 100. 100 sur le nombre ديال لي زاني او 1200 sur le nombre ديال لي موا غتعطيني لو طو. Petit n في la dotation قلت لكم هو le nombre de mois d'usage اللي كيكون عندنا pendant chaque exercice. pendant chaque exercice. بحال ماشي لاحظتي معايا هنا عطيتك لا دات داكيزيسيون وطلبت منك انك تحدد لي لا دوطاسيون دو شاك اكزرسيس. اول حاجه غنمشي ندير لاكس دو طون. لاكس دو طون قلت لكم بان هذاك لو نومبر دو موا اللي كيكون عندنا بوندون شاك اكزرسيس هو بوتيت ان في هذاك ليكزرسيس اللي كيكون مطلوب مني. باغ اكزومبل جا قال لك عطيني لا دوطاسيون في 2010 بوتيت ان غتكون عندنا هي 12. قال لك عطيني لا دوطاسيون في 2013 بوتيت ان غتكون هي 4. متفقين ولا لا؟ دونك لاحظ معايا دابا شوف شنو غادي ندير. غادي نسهل عليك بالنسبه لي دوطاسيون كيفاش اننا غادي نحسبوا لي دوطاسيون في لي كا كاملين ونقدر انني ما نحطش لاكس دو طون. دونك شوف تفكر معايا في هذيك لانتروداكسيون الاولى اللي درنا اولا في الاول ديال لا فيديو قلت لكم بان لي زيليمون كي سون كونسيرني بار لي امورتيسمون قلنا يا اما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اللي هما لي فري. فيما كنسمعوا لي فري soit les frais d'augmentation de capital, soit les frais de constitution, soit les frais de publicité. Donc les frais, au moins les immobilisations en non-valeur. عندنا les immobilisations corporelles ou les immobilisations incorporelles. Comme les immobilisations corporelles, هما les biens durables et touchables, ou les immobilisations incorporelles, هما les biens durables et intouchables. Donc la dotation, لاحظ معايا. في la dotation كيف ما كنت قلت لكم, la dotation عندها واحد la formule standard. شنو هي لا فورمول ديال لا دوطاسيون؟ لا دوطاسيون كتساوي لنا هي في او فوا تي فوا ان سور 1200. غنشوفوا لا دوطاسيون في جميع لي كا. لو بروميي كا الا كانوا عندنا لي فري، شنو قلنا على لي فري؟ هما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور غتكون عندنا دائما هاد بوتيتين عقل على بوتيتين ايكالا 12 موا. يعني كيكون عندك واحد لامورتيسمون انويل ما كناخذوش ولو ان تكون عندك لاكيزيسيون ديال لي موبيليزاسيون حتى لشهر 11 ولو تكون عند دوزات عندنا غير شهر ولو تكون دوزات غير شهرين دائما بوتيتين بعيني مغمضين وكنمشي كناخذ بوتيتين بالنسبه لا دوطاسيون ديال لي فري هي 12. يعني دابا نحسب لا دوطاسيون دائما لا دوطاسيون ديال لي فري شنو غتساوي في او فوا تي فوا 12 سور 1200. هذه كا بارتيكولي بالنسبه لي فري ما كنهزش لها الحساب. دائما كنشوف بان البوتيتين ديال لي فري كتكون عندنا 12 موا. شوف معايا الكا الثانيه. انا دائما في الامتحان الوطني كيعطيني واحد لانتروداكسيون الفوق اولا واحد لاكروش في البدايه ديال الامتحان كيقول لك بان حنا راه خدامين في لانفونتير 2019 اولا 2016 اولا هذا ولا هذا. دائما اما حنا هذا العام البكالوريا 2020 غنخدموا في لانفونتير 2019 عقل غيعطيك بان لانفونتير اللي غنكونوا خدامين فيه 2019 غير باش تسهل على راسك. هاد 2019 فالابل غير لهاد العام ماشي فالابل الاعوام كاملين حيت هاد العام غيعطينا لانفونتير ديال 2019. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اللي غتكون لاكيزيسيون ديالهم اون 2019 غتلقى بان هادوك لي زيموبيليزاسيون اللي غيعطيك نهار الامتحان كاينه واحد لي موبيليزاسيون ولا جوج غتلقاهم تشراو في 2019. لا دوطاسيون شنو غتساوي؟ اول حاجه بوتيتان. دابا خصني نلقى بوتيتان. انا كنقول لكم هادو دي زارتيس بلا ما نمشي نرسم لاكس دو طون بلا ما نحط لاكس دو طون نقدر انني نخرج ديك بوتيتان. قلنا الا كانوا لي فري بوتيتان هي 12. قلنا الا كانت لاكيزيسيون في 2019 ماشي نعطيني شي ماتيريال دو ترونسبور اكي اون 1 6 2019. يعني بوتيتان شنو غتكون كتساوي؟ بوتيتان دائما غتساوي لنا 13 موا لو موا داكيزيسيون الشهر اللي تشرات فيه. انا ليكزامبل اللي عطيتكم دابا شنو هي؟ عطيتكم بان ماتيريال دو ترونسبور اكي لو 1 6 2019. قلت لكم الا كانت لاكيزيسيون اون 2019 حيت هنا هذا العام غنكونوا خدامين في لانفونتير ديال 2019. لا دوطاسيون شنو غتساوي؟ غتساوي لي في او فوا تي فوا 13 موان الشهر اللي شرينا فيه لي موبيليزاسيون. شنو هو الشهر اللي شرينا فيه لي موبيليزاسيون؟ هو 6 سور 1200. داكور سور 1200. غنمشي للكا الثالثه. الكا الثالثه الا كانت لي موبيليزاسيون سي دي. داكور سي دي اون 2019 يعني سي دي في هذاك ليكزارسيس او لانفونتير اللي حنا خدامين فيه. الا تباعت ملي كنقول لك سي دي يعني كتكون تباعت لا دات ديال لا سيسيون.
Petit n شنو غتساوي petit n غتساوي لنا هي le mois de session. Petit n égale le mois de session. يعني الا بغيت نحسب لا دوطاسيون شنو غندير؟ مثلا عطيتك واحد لي موبيليزاسيون، عطيتك مثلا ماتيريال اوتياج سي دي، ماتيريال اوتياج سي دي لو 28 9 2019. شنو هو الشهر اللي تباعت فيه؟ هو لو موا 9. يعني غنجي ناخذ لا دوطاسيون. شنو هي لا دوطاسيون؟ هي في او فوا تي فوا 9 الشهر اللي تباعت فيه سور 1200. ما تخلطش ما بين لا سيسيون ولاكيزيسيون. الا كانت شرات حنا هذا العام، قلت لكم حنا هذا العام بارتيكوليرمون غادي نخدموا في ليكزارسيس 2019 ياك، غنخدموا في ليكزارسيس 2019. الا عطانا لي فري دائما بوتيتين في هاد لا فورمول ديال لا دوطاسيون، قال لك حسب لا دوطاسيون ديال لي فري بوتيتين غتكون كتساوي 12 موا. الا قال لك لي موبيليزاسيون كانت شرات في 2019، لا دوطاسيون شنو غتساوي؟ في او فوا تي او ان شنو هي 13 موا لو موا داكيزيسيون، 13 موا الشهر اللي تشرات فيه. الا قال لك لي موبيليزاسيون اي سي دي، les mobilisations et CD en 2019. شنو غنجي ندير؟ غناخذ في او فوا تي فوا لو موا داكيزيسيون اللي هو لو موا 9 اللي عطيتكم في ليكزامبل سور 1200. ولكن كاينه واحد لوكا اللي كتكون شويه غادي كبياج غيتحط لكم في الامتحان اللي بزاف الناس ما غيعرفوش. بارفوا كتكون لي موبيليزاسيون سي دي او توتالمون امورتي في لو ميم اكزرسيس. بمعنى توتالمون امورتي و سي دي في لو ميم اكزرسيس كتكون سالات. داكور. إلا خديت باغ اكزومبل عطيتكم مثلا ماتيريال دو ترونسبور ولا دات داكيزيسيون لو 1/8 2014، لو 1/8 2014 وامورتيسابل سور 5 ans. نديرو ليه لاكس دو طون. لاكس دو طون اول عام شرينا فيه امتى؟ لو 1/8 2014. يعني في 2014 قلت لكم العام الاول شنو كندير؟ 13 موان 8، 13 موان 8 غتعطينا 5. 2015 12 2016 12 2017 12 2018 12. لاحظ معايا 4 ans et 5 mois. شحال باقي لي باش نكمل لا دوغي دو في؟ خاصني نزيد ان اوتر اكزرسيس اللي هو 2019 وغتكون فيه 7 موا. هنا شنو وقع لهاد لي موبيليزاسيون هادي في هاد العام؟ حنا في اين اكزرسيس خدامين في 2019. قلتها لكم، قلت لكم عطانا في لي دوني باننا حنا راه خدامين في ليكزرسيس 2019 ياك. وهاد لي موبيليزاسيون شنو وقع لها في 2019 بان كان توتالمون امورتي. شنو هي توتالمون امورتي؟ كنسمعوا دائما هاد الكلمه ديال توتالمون امورتي وما كنعرفوش بزاف الناس ما كيعرفوش شنو كنقصدوا بها. توتالمون امورتي هو ملي كيكون ليبويزمون دو لا دوغي دو في بروبابل اون ان اللي عندنا حنا دابا هنا اللي خدامين فيها هي 2019. هاي عطيتها لك ان هي 2019. شنو وقع لي انا في 2019 بالنسبه لهاد لي موبيليزاسيون، بالنسبه لهاد الماتيريال دو ترونسبور؟ ليبويزمون بمعنى ليبويزمون تقادات سالات لا دوغي دو في بروبابل. ملي كتسالي لك لا دوغي دو في بروبابل في لو ميم اكزرسيس اللي كنكونوا حنا خدامين فيه، هادي كنسميوها هاد لي موبيليزاسيون اي توتالمون امورتي. هذاك لو نومبر دو موا كي ريست في لو ديرني اكزرسيس هو سكون ابيل لي موا دو لامورتيسمون كومبليمونتير. يعني 7 هي ديك الشياطه اللي كانت خاصنا باش نكملوا لا دوغي دو في بروبابل. دونك لاحظ معايا هاد لي موبيليزاسيون اي توتالمون امورتي اون 2019. شنو هي 7؟ هو لامورتيسمون كومبليمونتير ديال هاد لي موبيليزاسيون. فهمنا شنو هي لامورتيسمون كومبليمونتير؟ لامورتيسمون كومبليمونتير هو داك العدد ديال الشهور اللي كيشات في لو ديرني اكزرسيس، يعني كيشات في العام الاخر. هاد لي موبيليزاسيون اي توتالمون امورتي. باش عرفناها توتالمون امورتي؟ حيت كان ليبويزمون بمعنى ليبويزمون سالات لا دوغي دو في. شنو هي لا دوغي دو في؟ هي 5 ans. سالات لي لا دوغي دو في العام اللي انا خدام فيه. داكور. سالات لي لا دوغي دو في العام اللي انا خدام فيه. ملي كتسالي لك لا دوغي دو في العام اللي انت خدام فيه كتقول بان لي موبيليزاسيون اي توتالمون امورتي اون ان. اي توتالمون امورتي en N est totalement amorti en N ou avec le nombre de mois qui reste le dernier exercice ou ce qu'on appelle l'amortissement complémentaire. Donc là معايا دابا في لي دوطاسيون عطيتكم 3 كا ياك. عطيتكم قلت لكم بان ملي كيكون عندنا لي دوطاسيون ديال لي فري يعني لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور دائما بوتي ان ايكال 12 في اي كا. ما غاديش ما تقولش لي لا راه كاينه حق شرينا في هذا لو موا ولا في اي كا غتكون بوتي ان هي 12. يعني لا دوطاسيون اش غتساوي؟ في او فوا تي فوا 12 سور 1200. قلت لكم الا كانت عندنا لي موبيليزاسيون تشرات يعني لاكيزيسيون تشرات
يعني لاكيزيسيون تشرات في ان، حنا ان اللي عطيتكم دابا هو 2019. الا تشرات في ان في هذاك العام اللي حنا خدامين فيه، لا دوطاسيون اش غتساوي في او فوا تي فوا ان سور 1200. شنو هي ان؟ هي 13 موان داك الشهر اللي تشرات فيه. مثلا انا خدام في 2019 شي ايموبيليزاسيون شريتها في شهر جوج، يعني ان اش غتساوي 13 موان جوج. انا خدام في 2019 واحد الماتيريال دو بيرو خديتو في شهر 9، بيتي اش غتساوي هي 13 موان 9. داكور. لا سيسيون الا كنت انا خدام في 2019 ولي موبيليزاسيون تباعت، ولي موبيليزاسيون تباعت في 2019، ولي موبيليزاسيون تباعت في 2019. اشنو كندير؟ كنجي كناخذ لا دوطاسيون بنفس لا فورمول في او فوا تي فوا 1 سور 1200. شنو هي ان؟ هو الشهر اللي تباعت فيه، هو الشهر اللي تباعت فيه، يعني لو موا دو سيسيون. شوف معايا الكاتخيام كا. الكاتخيام كا قلت لكم بان تقدر لي موبيليزاسيون تكون توتالمون امورشي اون ان. حنا شنو هو اللي خدامين فيه حنا هذا العام؟ هو 2019 ياك، هو 2019. لي موبيليزاسيون سالات لا دوري دو في. امتى سالات لا دوري دو في؟ سالات لي لا دوري دو في فاش في 2019. يعني ملي كتسالي لك لا دوري دو في في العام اللي انت خدام فيه كتقول لي موبيليزاسيون اي توتالمون امورتي اون ان. هذاك العدد ديال الشهور اللي كيبقى عندك في العام الاخر شنو كنسميوه؟ هو لو نومبر دو موا دو لامورتيسمون كومبليمونتير. يعني لاحظ معايا في هذا الكا الدوطاسيون اش غتساوي؟ حنا دائما قلنا الدوطاسيون كتساوي في او فوا تي فوا 1 سور 1200. الا كانت لي موبيليزاسيون توتالمون، الا كانت لي موبيليزاسيون توتالمون امورتي اون ان، بمعنى في العام اللي حنا خدامين فيه، شنو غتساوي عندك لا دوطاسيون؟ غتساوي لا دوطاسيون هي في او فوا تي فوا l'amortissement complémentaire sur 1200. بحال في هذا الكا هذا شنو هو l'amortissement complémentaire؟ هو العدد ديال الشهور كي ريست في لو ديرنيي اكزرسيس. يعني الدوطاسيون بالنسبه لهاد ليكزرسيس ولا بالنسبه لهاد لي موبيليزاسيون في 2019 شنو غتساوي؟ هو الفي او فوا لو طو. شنو هو لو نومبر دو موا ديال l'amortissement complémentaire؟ هو العدد ديال الشهور اللي كيشات لينا في الاخر اكزرسيس اللي هو 7 sur 1200. يعني هنا انا قلت لك في الاول بان تقدر انك تحسب هاد البيتيتين غير من خلال لاكس دو طون، ولكن انا عطيتك هاد لي كا بربعه بان تقدر نهار الامتحان ما تحتاجش لاكس دو طون بعينك مغمض. ليكزارسيس كنتي غديرو في واحد 30 مينوت غتقدر ديرو في 7 دقائق. علاش؟ غير كتجي غير من خلال لوبسيرفاسيون، غير عينك ميزانك كتجي كتشوف هذوك لي زيموبيليزاسيون اللي عطاوك، بانت لك واحد لي موبيليزاسيون مكتوب عليها لي فري او لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، في البلاصه ما كاين لا لاكس دو طون لا والو، غتجي غدير لي في او فوا تي فوا 12 سور 1200. بالك واحد لي موبيليزاسيون تشراش في 2019، بانت لي واحد لي موبيليزاسيون تشراش في 2019، غتجي غدير لي في او فوا تي فوا 13 موان داك لو موا اللي تشرات فيه سور 1200. بانت لك شي ايموبيليزاسيون تباعت في هذاك العام اللي حنا خدامين فيه اللي هو 2019 ديريكتومون في او فوا تي فوا 1 سور 1200. شنو هي ان؟ هو لو نومبر دو موا ولا لو موا دو سيسيون، يعني الشهر اللي تباعت فيه. حطيت لاكس دو طون بانت لي شي ايموبيليزاسيون توتالمون امورتي في 2019. بمعنى توتالمون امورتي في 2019 يعني لي موبيليزاسيون سالات لا دوري دو في ديالها في العام اللي انا خدام فيه اللي هو 2019. وكنعرف بان هذاك العدد ديال الشهور اللي كيبقى في العام الاخر هو سكون ابيل لامورتيسمون كومبليمونتير. متفقين؟ لا بغيت نحسب دوطاسيون ديال هاد لي موبيليزاسيون في او فوا تي فوا 1 سور 1200. ان شنو هي؟ هو لامورتيسمون كومبليمونتير، يعني عدد ديال الشهور اللي كيشات في لو ديرني اكزرسيس. في الكا اللي عندنا هنا هي في او فوا تي فوا 7 سور 1200. جو بونس بان ما كايناش شي كا ديال لي دوطاسيون من غير هاد لي كا اللي درنا كاملين. هنا كنقول لكم بان كتقدر تسهل عليك بزاف ديال الحوايج، تقدر تجي ديريكتومون وتحط لي دوطاسيون ديالك بلا ما تمشي دير لاكس دو طون بلا ما تبقى تفكر. علاش؟ حيت كتلقى بان في الامتحان كيعطيك بزاف ديال لي زيموبيليزاسيون كيطلب منك ان كلهم تحسب ليهم لي دوطاسيون ديالهم. ومن بين هذوك لي زيموبيليزاسيون اللي كيطلب لك انك تحسب ليهم الدوطاسيون ديالهم، كتلقى بان كتكون بارفو شي ايموبيليزاسيون اللي كيكونوا سو فورم دي فري، يعني غتجي ديريكتومون في او فوا تي فوا 12 سور 1200. كتلقى وسط منهم شي ايموبيليزاسيون اللي تشرات هذاك العام في 2019،
يعني ديريكتومون في او فوا تي فوا 13 سور موان لو موا داكيزيسيون. وغتلقى وسط منهم كاينه لا سيسيون، يعني كيعطيك دي زانفورماسيون سور لا سيسيون، يعني تباع هادشي ايموبيليزاسيون ديريكتومون في او فوا تي فوا لو موا دو سيسيون سور 1200. وبارفوا غتقدر انك تدخلك الشك في شي ايموبيليزاسيون دير لاكس دو طون غتلقاها توتالمون امورتي في هذاك ليكزارسيس اللي انت خدام فيه. يعني غتجي قالت لكم ملي كتكون توتالمون امورتي في هذاك العام اللي انا خدام فيه، هذاك لي موا اللي كيشيط في الاخر هو سكون ابيل لامورتيسمون كومبليمونتير، يعني نجي ناخذ دوتاسيون في او فوا تي فوا لامورتيسمون كومبليمونتير سور 1200. متفقين؟ هنا باش انني كنحاول انني كنلقى لي دوتاسيون ديالي كاملين. نتمنى ان نكونوا فهمتوا لي دوتاسيون، فهمتوا لو برينسيپ مزيان. دابا شفنا لو كونستون كامل. لا فيديو الماجيه غادي نشوف لو مود ديغريسيف ونشوفوا لو جورنال لونغوجيسترومون كونطابل. كيف ما اتفقنا قلت لكم بانني غادي نبقى غادي معكم ايتاب باغ ايتاب، ايتاب باغ ايتاب حتى نفهموا لا كونطابيليتي كامله. دونك لحد الان درنا لي دوتاسيون، درنا واحد لو شابيتر انتروديكتيف سور لي زامورتيسمون، ودرنا لي دوتاسيون سولون لو مود كونستون. لا فيديو الماجي كيف قلت لكم بانني غادي نطرق لامورتيسمون ديغريسيف لي دوتاسيون سولو لو مود ديغريسيف، وغنشوفوا لو جورنال او لا لونغوجيسترومون كونطابل. دونك الا لاحظتوا معايا حاولت انني نطرق لامورتيسمون، حطيت واحد لانتروداكسيون سور لي زامورتيسمون، من بعد مشيت لو كالكول ديال لي دوتاسيون وفرقت لكم كاع لي دوتاسيون غيقدروا يكونوا عندنا في لو مود كونستون. كيف ما كنا اتفقنا بانني غنبقى نمشي بدي فيديو بحال هكا، دي فيديو اللي غيكونوا مبسطين. الا لاحظتوا معايا بان لا فيديو فات تقريبا واحد 30 مينوت ويلا خدمنا فيها لي دوتاسيون سولون لو مود كونستون، يعني غنعطيك وقتك فهم على خاطرك بشويه عليك. لا فيديو الماجيه ان شاء الله غادي ندير فيها لامورتيسمون ديغريسيف، غنخدموا فيها les dotations selon le mode dégressif وغنمشي لو دو بلان، لو بلان كونستون اي لو بلان ديغريسيف، عاد نمشي لو جورنال او لونغوجيسترومون كونطابل، ونبقاو غاديين ايتاب باغ ايتاب. نحاول نبقى دائما ديطاي لكم في لي فيديو حتى يكون خير ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. هذه ليبيزود 1 من لي زامورتيسمون. لامورتيسمون غادي نقسمو على 5 ديال لي زيبيزود، يعني 5 ديال الحلقات تنفهموا لامورتيسمون على خاطر ما بغيتش نزرب عليكم نعطيكم لامورتيسمون في اون سول سيونس، يعني غنقسم لامورتيسمون سور 5 سيونس، يعني نفهموا على خاطرنا بشويه علينا. وكنتمنى لكم التوفيق، دوزو بخير.